Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله مناح. زي ما انتم شايفين رح نلعب دار جديدة، بس طلع المطبخ كل اشي نفس الدار. سبحان الله، بابا مش عارف عنا اذا جايب لنا بيت جديد او نفسه بس مغير. يعني كيف اقول انه نفس البيت بس انه هذا هون وهذا هون، يعني نفس الثلاث طوابق ونفس النسخة. يعني ما حسيتش حالي انه رحلت ولا اشي. شو هاد؟ طبعا زي ما انتم شايفين ملابسي ملابسي ملابسي. نظارة. شو النظارة هاي؟ Hola motherfucking thank you. أنا هذا إلها طقم بس غيرته. هذا تاني يوم لنا. طبعا هاي غرفة الأواعي بدنا إياها، وهناك النوم. حلو صح؟ طبعا خليني أغير وبرجع لكم. ولا أكيد لابسة تحتيها بلوزة أكيد، لأنه لسه أول امبارح لما وصلنا على الدار الجديدة كنت بالمدرسة، يعني فاجئوني أهلي إنه رح نلحر وهيك، فما لحقتش ألبس ولا أغير ولا إشي. Bye bye، خليني أغير واستنوا part 2. طبعا بس شلحت هلا القميص، فكرت إنه هذا، بس طلعوا أواعي محضرين من امبارح. طبعا رح أوريكم شو رح ألبس. عادي بس ما رح تشوفوني لأنه لسه طويل. عندكم هيدا الشورت، هذا بالبقى يكون بلوزة صح؟ لو انه كان بلوزة كان هيك، ولا من هون اسود وهيك. ومنو يا منو. Yep، هذا الشورت and this is t-shirt. Wait, what? One minute. There is a t-shirt. بس أغير وبرجع لكم هيك مع الشورت. Bye bye، استنوا part 3. طبعا خلصت، هذا هو ال final look. هسا لازم نضبضب هيك زي ما تعرفين. قصص قصص يا قصص يا قصص يا قصص يا قصص يا قصص يا قصص. لازم. Oh my god, oh my god, oh my god. شوفون، oh my god، كنت البس الأورنجية، بديش البس البيضاء ولا البس دي. دي لا لا. أين العطر يا أيها المجنن؟ Wait guys. لا تحكوا ولا شيء إنه أنا سرقت أختي هاي، ماشي؟ ما تحكوا أبدا أبدا أبدا، لأنه رح أقول خلص هاي بدي إياها وأنا أكتر من وحدة على فكرة. Yep yep yep، يعني هاي أنا اشتريت لها إياها بس بطلت بدي أشلحها وأخبيها ببوتي. أخبيها وين؟ مكان ما بدي فيه. أنا إذا ما رح فيه مو مبين ولا إشي ولا إشي. بسم الله. طلعوا طلعوا الحركة دي. بديش أوريكم شكل مدرستنا عشان هيك. هو بشقلب أنا عاملها، بديش أصفتها بالضبط. أنا ما بعرف بحياتي أصفت، إنه مش متعودة على هدول الأشياء. أنا متعودة كنت أقولكم على المطمطة وعلى الشمباز وعلى الفسخ، يعني هذول القصص اللي أنا متعود عليهم، لأنه guys استنونا part 5. 1 minute.